رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها. حا और फिर हा, फिर से. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. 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 ولا يخاف عقباها. ولا يخاف عقباها. سورة الليل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. والليل إذا يغشى. والنهار إذا تجلى. والنهار إذا تجلى. وما خلق الذكر والأنثى. وما خلق الذكر والأنثى. وما خلق الذكر والأنثى. وما خلق الذكر والأنثى. إن سعيكم لشتى. إن سعيكم
وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى سورة الضحى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ऊंची आवाज से पढ़ें. और ऊंची आवाज से. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ودعك ما ودعك ربك وما قلى عين को वाज़े करें. وللآخرة
خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى من الأولى من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا ठीक है लाम पे क्या है तशदीद इसको भी वाज़े करेंगे ضال पहले बोले ضال ضالن नहीं ضال लन ठीक है ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر फिर से وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث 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 फिर से وأما وأما بنعمة ربك فحدث حدث حدث फिर से وأما بنعمة ربك فحدث سورة الشرح بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك صدرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك
الذي أنقض ظهرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا सीन पर कलकला होगा किस तरह पढ़ेंगे फिर से पढ़ें इन्ना فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته